السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أرجو لكم تمام الصحة والعافية. شهدنا معرض الكتاب قبل يومين واقتنينا واشترينا بعض الكتب المفيدة، ومن تلك الكتب المفيدة الرائعة التي وقع عليها اختيارنا إلى طالب العلم. هذا الكتاب من أجود وأنفع كتب لطالب العلم، ولا يعني طالب العلم هنا أنه لا بد أن يكون دارسا في الجامعة والمدرسة، بل كل من أراد أن يكون طالبا للعلم سواء كان في بيته أو في عمله أو في تجارته أو مشتغلا بحرفة أخرى، لكنه يريد أن يتحلى بصفات طالب العلم. وظاهر كل الظهور وأن التعلم يعني لا يتعين على الإنسان أن يتعلم في وقت محدد أو في زمن محدد أو في ساعة محددة، بل عملية التعلم تستمر مع الإنسان كلما يتقدم معه العمر، فيتقدم الإنسان في التعلم من التجارب ومن الابتلاع وسماع كلام الناس. ولكن الذي نتحدث عنه الآن في هذه المرئية هي تلك الخصائص والصفات الحميدة التي يجب على طالب العلم أن يتحلى بها، وربما لا نأتي على جميعها، لكننا سنحولكم أو سنحيلكم إلى هذا الكتاب، إلى طالب العلم. هذا الكتاب كتاب قيم ثمين ونافع جدا، وبدل أن نقول عنه شيئا نود أن نذكر لكم ما كتب على الغلاف الخلفي لهذا الكتاب. فإنه يقول أن من موجبات وهذا الكتاب يسدي لطالب العلم نصائح قيمة ومفيدة مدعمة بالآيات القرآنية والأحاديث النبوية وأقوال السلف الصالح التي تتضمن آدابا مهمة وتوجيهات سديدة تكون نبراسا هاديا له في طلبه للعلم الشرعي. فهذا الكتاب فيه تعاليم وإرشادات واقتراحات وتوصيات لطالب العلم، كيف يكون طالب العلم متحليا بصفات طالب العلم. فقد ذكر تلك الصفات من بينها الإخلاص، وأن يكون حافظا للقرآن، وأن يكون متحليا بمكارم الأخلاق ومتأدبا مع الخالق ومع الرسول ومع المخلوق والصحابة والأئمة والعلماء، وكذلك أن يتجنب الغرور والكبر، وأن يلازم شيخه وأستاذه، وأن يلجأ إلى الله تبارك وتعالى في الطلب والتحصيل، وكذلك الإنصاف والاتصاف بعلو الهمة والتحلي بالصبر والتدرج في طلب العلم، واتباع السنة النبوية والحرص على العمل بما يتعلم، وتطهير القلب من الصفات الخبيثة والابتعاد عن الحسد، وملازمة العلماء الصالحين. وهذه بعض العناوين التي ذكرناها لكم، وفي الكتاب أكثر من هذا. فلهذا السبب أريد أن أنادي جميع الطلاب وأن أدعوهم إلى أن يقتنوا هذا الكتاب القيم المفيد. وهنا نذكر لكم بعض ما ذكره عن أهمية اللغة العربية وما ورد. يقول في هذا الكتاب: وكذلك يجب على الطالب قبل إقدامه على طلب العلم الشرعي أن يعتني كل الاعتناء بتعلم اللغة العربية ثم إتقانها، وهي اللغة التي نزل بها القرآن الكريم وتكلم بها الرسول، ولا يخفى على ذي لب ما لهذه اللغة من أهمية عظمى في ديننا، فالذي ليس لديه تأسيس لها لا يستطيع تلقي أي علم من العلوم الشرعية. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: معرفة العربية التي خوطبنا بها مما يعين على أن نفقه مراد الله ورسوله بكلامه. وقال الإمام إبراهيم بن موسى الشاطبي رحمه الله: على الناظر في الشريعة والمتكلم فيها أصولا وفروعا أمران، أحدهما أن لا يتكلم في شيء من ذلك حتى يكون عربيا، أو كالعربي في كونه عارفا بلسان العرب. فعلى الطالب أن يحرص على إتقان هذه اللغة ليحسن فقه الدين وأحكامه، وليبتعد عن اللحن في اللفظ والكتب، فإن عدم اللحن جلالة وصفاء ذوق ووقوف على ملاح المعاني لسلامة المباني.
فهذه الكلمة الجميلة وهذه العبارة الطويلة تبرز لنا أهمية اللغة العربية لطالب العلم. وكذلك هنا عنوان التقديم الأهم على الهام، ولأهمية هذا العنوان نود أن نذكر أمامكم نبذة منه. يقول: ينبغي للطالب في أول عهده بطلب العلم أن يصرف ذهنه ووقته في طلب ما هو الأهم من العلوم، لأن من العلم ما يكون خفيف العائدة قليل الفائدة، تحصيله كمال وفقده ليس بنقص، ونفعه قليل والحاجة إليه أقل. فمثل هذا لا تصرف فيه الأوقات ولا تشغل فيه النفوس والأذهان، فإن الاشتغال بالمفضول عائق عن الوصول إلى الفاضل والأفضل، ومستهلك من الوقت ونشاط الجسم ما يقعد بالمرء عن بلوغ ما يحب ويريد. فهذه كلمة جميلة تبين لنا أهمية ما يجب على الطالب من التدرج في تحصيل العلم، أن يقدم ما هو الأهم له ثم يتقدم نحو ما تكون له الأهمية على الترتيب الذي ذكره العلماء والمهرة في هذا الفن. وهذا الكتاب كله يستحق أن نقرأه مرات وكرات لا مرة واحدة. ومن كان دارسا في المدرسة أو الجامعة فليجعل هذا الكتاب أنيس نهاره وسمير ليله، وليجعله تحت وسادته وعند صدره صباحا وليلا ونهارا، ولأن هذا الكتاب سينير له دروب التعلم والمعرفة وسيوسع مداركه وآفاقه. وقلما رأينا أحدا قد نجح في التحصيل والتعلم حينما لا يكون متحليا بصفات طالب العلم. فإعادة النظر والمراجعة إلى هذا الكتاب ستكون دافعة وحاضة وصارفة لهمة الطالب إلى التعلم بوجه أكمل وأفضل. وأرجو أن ينال هذا الكتاب إعجابكم، وشكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.